جيمين نيوز. 4 سنين بعد مورتال كومبات 10 نيدرين كي انونسيو سورتي بروشين ديال ليبيزود 11 اللي بريفي في افريل 2019. مؤخرا خرج تريلر ديال مورتال كومبات 11. الجرافيزم والجيم بلاي كيبانوا واعرين بزاف كيما العاده. سوب زيرو، رايدن، سكوربيون او سونيا بليد حاضرين، ولكن اللي جديد في هذا الابيزود من مورتال كومبات هو الروتور ديال باراكا وسكارليت اللي ما كانوش في الفيرسيون 10، زياده على لاريفي ديال غيراس وكرونيكا. مازال ما كاينش بزاف ديال المعلومات على كرونيكا. باغ كونطخ تلاح واحد الريفيل على غيراس كيبين باللي عنده دي كاباسيتي ديال تيليبورت وكيقدر يتحكم بالانفيرونمون اللي داير به، بحال الرمله اللي كيدير بها دي كومبو مستيلين بزاف. سيزون جديده ديال كلاسي غتبدا ل 24 جونفي، وكيف ما ولفونا ريوتس في كل سيزون كيكونوا بزاف ديال لي شونجمون. هاد العام غيتعطاكم رانك بروفيزوار من بعد الجيم الاولى ديال البلاسما، وما يمكنش تهبطوا على هاد الرانك حيت لي بوين كيتزادوا وما تينقصوش في لي دي جيم ديال البلاسما. من بعد لي دي جيم كيتعطى رانك فينال اللي كيشوفوه كاع لي جوار. غتقسم سيزون 9 ديال الكلاسي على 3 ديال لي سبليت. في كل سبليت غتبقاو تربحوا بوين دو سيغمون اللي يخليكم ديو دي ريكومبونس باش تافيشيو الرانك ديالكم في الجيم وبرا. كل سبليت غتكون فيها 3 موا وما غتكونش بوز ما بين لي سبليت. هادشي كيعني بلي لارميو الجديده اللي كلاسي ما غتافيشيش غير رانك اكطويال ديالكم، ولكن السوكسي اللي كتربحوا بلي بوين ديال كل سبليت. رايوتس فكروا يزيدوا رانك بار بوست حيت لقاو بلي لي جيم اللي كيتعطى فيهم اوتوفيل كيكونوا صعاب باش يتربحوا، ولكن ما غيكونش الرانك بار بوست في السيرفر ديال يوروب حتى السبليت الثاني في الرانكد في النص ديال افريل. بالتلخيص هذا العام من غير الرانك ديالكم غيتعطاوكم دي رانك سكوندير ديال كل بوست كتلعبوا فيه باش ملي اوتوفيلاو ولا تلعبوا في بوست اخر يكون الماتشين بلوز ايكيتابل. واخا الحماس اللي كان داير على سورتي ديال اونتيم هبط بسبب ديمو د جيم بلاي اللي تلاحت في او 3 2018، مازال الكترونيك ارتس ميزين بزاف على لو جو اونتيم اللي غتخرج ديمو ديالو لو 1 فيفري، اما الفيرسيون اوفيسيال حتى لو 22 في نفس الشهر. اللي زوين في هذا لو جو انهم تقدروا تكونوا 4 ديال لي جوار باش تاكسبلوريو لونيفير ديال لونتيم. بالنسبه لليستوار اللي عارفين حاليا انه لي ديو مسمينهم دي شيبرز كانت عندهم تكنولوجي د لونتيم اللي فيها لو سيكري ديال لا كرياسيون باش تصوبات لا بلانيت اللي ملعوب فيها لو جو. هاد لي شيبرز مشاو بلا ما نعرفوا علاش مخلين موراهم ان موند انستابل فيه كاع لي تكنولوجي ديالهم. باش يسيرفيفيو الناس اللي ساكنين في لا بلانيت اونتيم غادي يديروا ريسيكلاج لي تكنولوجي ديفين باش يصوبوا بهم لي زيكزوسكيليت اللي هما دي كومبينيزون صحاح غديروا بهم لي ميسيون باش تحاولوا تعتقوا لا بلانيت من لي زورغانيزاسيون اللي باغيين يشفروا لونتيم. جيجا بايت كتانونسي اوريوس ا دي 27 كيو دي، مونيتور 27 بوس 4K 144 هرتز و اتش دي ار. اول حاجه ديزاين، جيجا بايت عطاو اوريوس باز سليم كتخلي المظهر ديالو برو. هاد الباز من الميتال دونك بلوس دو ستابيليتي. ليكرون كي بيفوتي كيطلع تيهبط و تيتانكلينا. كونيكتيك غادي تلقى اي حاجه تحتاجها من اتش دي ام اي حتى اليو اس بي، وزيد برونشمون كاسكي ميكرو. اتش دي ار ديسبلاي 400 كيزيد من ديناميزم، تمبيراتور دو كولور او لي شادو، بلا ما نساو انه كينقص من طون دو ريبونس. داكشي علاش ليكسبيريونس ديال لي جو كونفورتابل بزاف و بيزيبل العينين.